السلام عليكم، صباح الخير، صباح النور، صباح الورد والراحة. صباحكم بالخير خاوتي، صباح النور، صباح الورد والياسمين. هيا طلعوا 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 طلعوا. صباح الخير، صباح النور، صباح الورد والياسمين. صباح الخير خاوتي، صباحكم بالنور. من عند famille الكتاب اليوم. هيا طلعوا لنا ال live، بارطاجينا ال maximum. باتي الزينة، صباح الخير، ربي يحفظكم ان شاء الله خاوتي. يا صباح الخير، صباح النور، صباح الورد والياسمين. اليوم ان شاء الله عندنا عشان خفيف ظريف. ما فيهاش، ما درتلاش ثوم، زدت ما درتلاش ثوم. اليوم ان شاء الله عندنا شربة زيتون roulé sauce à la crème وراه الزيتون، طاجين شوا، رفيس قسنطيني، حميس. ربي يحفظكم ان شاء الله. طبعا قال لي فليغ ربي يبقى عليك ستريس. لا ما لقيتوش. هيا طلعنا ال live، بارطاجينا ال maximum. محمد مات، صباح الخير خويا، ربي يحفظك ان شاء الله، ربي يهني ان شاء الله اخونا العريس حاليا بالبركة عليه ان شاء الله. فريا الكور، صباح الخير. جواد الشرق، ربي يحفظك ان شاء الله، بالبركة ان شاء الله على اخونا العريس حاليا. عبد الله بسكور، ربي يحفظك. فيصل العريد، بالبركة عليه ان شاء الله. كنا اليوم رانا صديفة يوكانا. عمر خويا ناس عين طريق، الراجل الباهي. صباح الخير، صباح النور، صباح الورد. طلعنا ال live. البركة ان شاء الله على خونا العريس بقدرنا ان شاء الله، ربي يوفقنا. كنا اليوم رانا في يوكانا مع l'équipe الزينة. اليوم ان شاء الله ميت انا خفيف ظريف، عندنا شربة. عمر خويا ربي يحفظك. أم أسامة الصابرة المحتسبة سونغيل، أم أسامة ربي يحفظكم إن شاء الله خاوتي، بالبركة إن شاء الله على خونا العريس. Fleur rose، bonjour chef. ريحة برهف، أم أحمد. شوف ريح شوية ولادنا مازالوا شوية مطولين وخفناك تعيا. ان شاء الله خوتي ما بقاش، ان شاء الله ما بقاش حاجة اللي. شوف ربي يعينك فتات، ربي يحفظكم خوتي ان شاء الله، ربي يقدرنا، ربي يوفقنا ان شاء الله خوتي. دمتم اوفياء للصفحه وربي يحفظكم. العشية ان شاء الله live واحد اخر. غدوه ان شاء الله رانا عند la famille عاشوري، le 24 la famille بن سكة، le 25 la famille بن سكة، le 26 la famille رحموني، ربي يهنيها ان شاء الله.